بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن بسم الله الرحمن الرحيم الله يا رحمن يا رحيم. الله أكبر. كذبت قوم لوط بالنذر الله استجير بالله. سلام الله عليه. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط الله أكبر. نجيناهم بسحر الله نعم. نعمة من عندنا يا عيني عليك. الله نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر الله نعم. أحسنت. الله ما شاء الله. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر بالله. نعم. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر الله استجير بالله. بسم الله الرحمن الرحيم يا عيني. الله نعم. يا رحمن يا رحيم. نعم. إنا كل شيء خلقناه بقدر يا عيني. الله. يا الله. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر نعم. ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر الله. إن المتقين في جنات ونهر اللهم ارزقنا يا رب. نعم.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الله أكبر ما شاء الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. الله الله الله. الرحمن الله الله الله. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الله الله الله. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عالی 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 عالی. ببخشید من صدام خیلی انشالله که همیشه همینجوری خراب بمونه که به این زیبایی من و حامد و ابوالقاسمی فدات بشیم. خدا نکنه.